أنا حسن داوود، معماري وفنان تشكيلي وفوتوغرافي. أنا طول حياتي كنت باشتغل في الفن، باحب الرسم، والحقيقة عِشت فترة طويلة جدًا وأنا بارسم ومهتم جدًا بالرسم، و بعد كده اخترت حاجة أشتغل فيها تكون مناسبة لفني، وهي العمارة. العمارة أم الفنون. فأنا اخترت العمارة لأنها الحقيقة كل الفنون موجودة فيها، وبالتالي أنا ما بعدتش عن الفن، أنا بامارس الفن من خلال العمارة. لكن الحقيقة لمّا اشتغلت في العمارة، آمم الوقت، العمارة بتاخد الوقت، بالتالي كنت محتاج إني أمارس الفن بس بطريقة مش محتاجة المود والوقت اللي بيحتاجه الرسم، فاضطريت إني أنا أكمّل في مجال التصوير، لأن أنا باصوّر من زمان. فكملت في مجال التصوير ودرست تصوير ودرست إضاءة ودرست العدسات ودرست حاجات كتيرة جدًا، والحقيقة درست جوّه مصر وبرّه مصر، فبقيت متشبع جدًا بالفوتوغرافيا، بقيت أمارس الفوتوغرافيا على أساس إن هي الفن بتاعي المتاح. حسن كان حريص إن هو يكرم رواد الفن التشكيلي بطريقته الخاصة. حسن قرر إن هو يصورهم بورتريه، مش أي بورتريه، لأنه بعيون فنان. أنا لمّا بعدت عن الرسم فترة طويلة جدًا، كان بالنسبة لي لازم أرجع بطريقة قوية جدًا، ما ينفعش أرجع أرسم وبس يعني، لازم أرجع حاطط في دماغي إن أنا هاعمل معرض، وعشان أعمل معرض لازم يبقى مشروع بالنسبة لي، وطالما هو مشروع يبقى لازم يبقى فيه فكرة مهمة جدًا أو رسالة باوجّهها للناس أو قضية باناقشها خلال لوحاتي ومن خلال المشاهد اللي موجودة جوّه اللوحات نفسها. فالحقيقة أنا قعدت أدرس وأعمل search وأبحث كتير جدًا عن نفس الموضوع دوّة. ف يعني لغاية ما إلى حد كبير تشبعت بيه، وابتديت أشتغل. يمكن مع نهاية سنة 22 ابتديت يعني أعمل سكتشاتي وابتدي أشتغل في المعرض. أول لوحة رسمتها في المعرض كانت مفتاح المعرض. مفتاح المعرض اللي بيقول إنه الشطرنج لعبة سلمية بيمارسها 2 من الأصدقاء الأذكياء بوِد. فلمّا بيخش طرف تالت خبيث بيخش بينهم، بتتحول من لعبة لمعركة أو نزال ما بين عدوين ابتدوا يبقوا أعداء، لأنه بقى دخل سِم بينهم، وبالتالي كل الصراعات اللي موجودة في العالم ليها طرف تالت. أنا دايمًا باتكلم عن الطرف التالت وباحذّر من الطرف التالت، ودي رسالتي في المعرض، وإن شاء الله بإذن الله تكون وصلت للناس كلها. ويبدأ حسن مرحلة جديدة، ويرجع لشغفه القديم وحبه للفن التشكيلي. لكن يا ترى الانتقال تم بعد صراع ولا كان انتقال سلمي؟ وحسن اللي صور نجوم كتير قعد على نفس الكرسي، بس المرة دي علشان هو اللي يتصور صورة لمعرضه.
حقيقه لما كبرت فابتديت احس انه عندي شوق كبير جدا للرسم، ارجع تاني اشتغل في الرسم. فانا الحقيقه يعني يمكن الفوتوغرافيا بالنسبه لي تكاد تكون قلت جدا، لكن انا حاليا شغال برسم وبمارس الفن التشكيلي، وده بالنسبه لي هو الحياه القديمه، وهو ده الحياه اللي لغايه ما ينتهي عمري.